بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إذا بحول الله عز وجل سنكون على موعد مع حلقة جديدة من برنامجكم تهافت الإلحاد المعاصر، الذي هو عبارة عن حصص من كتابنا الموسوم بهذا الاسم، وهو كتاب ولله الحمد كان ناجحا، وكان هناك إقبال على شرائه ومطالعته، رغم أننا بذلنا فيه أقل جهد وحاولنا أن نأتي بشيء بسيط يكون قابلا للإجابة عن أسئلة الشباب المعاصر، خصوصا في ظل زمان الفتن وكثرة الشبهات التي تحوم حول أذهان الشباب لتبعدهم عن دين الله عز وجل. واليوم نقف مع واحدة من أكبر الشبهات التي يعتمد عليها الملاحدة في التغرير بالشباب وفي نشر فكرهم الإلحادي، وهي سؤالهم عمن خلق الله، بحيث يعتبرون أن هذا سؤالا عويصا يصعب على المتدينين الإجابة عنه. فمبدأ السببية من الأصول الذهنية والعقلية التي تتأسس عليها المعرفة الإنسانية، ونحن بالتجربة وبمعايشة الواقع المعيش نعلم أن لكل سبب مسبب. وجدنا الطعام حاضر، هناك من حضر، غرفة منظمة، هناك من نظمها، تمرين منجز، هناك من أنجزه، إلى غير ذلك. فإرجاع كل حادث لمحدث وكل سبب لمسبب من الأصول العقلية التي يستعملها الإنسان في فهم الظواهر من حوله، ولعل هذا من بين المؤشرات التي تفرق بين العقل والجنون، لأن المجنون لا يحسن الربط بين هذه الأسباب ومسبباتها، وكذلك الطفل الصغير الذي لم يصل إلى مستوى من النضج العقلي يصعب عليه الربط بين الأسباب والمسببات، وكلما ارتقى في مستوى النضج العقلي تبدأ تتشكل عليه هذه المبادئ العقلية الأولى. ولذلك الله عز وجل حتى في تحدي المشركين قال: أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون. إذا لا يمكن لهذا الوجود أن يأتي من لا شيء، يعني لا يمكن أن يأتي من العدم، هناك من أوجده، أم أن الإنسان الذي ينكر أن الله هو الذي أوجده والذي سيوجده. ولذلك هذه بديهية عقلية نستقرئها في كل ما حولنا. فأنت عندما تدخل مكانا معينا وتجده مرتبا بشكل جيد، فلا شك أنك تستطيع بطريقة مباشرة أن تستنتج أن هناك من قام بهذا العمل ورتب البيت. وإذا وجدته أصبح مبعثرا أيضا، فلا شك أن ذهنك سينصرف إلى وجود قوة ما سببت الفوضى بعد النظام، سواء كانت هذه القوة أطفال أو زلزال أو شيء من هذا القبيل أو حيوانات أليفة يعني. ولكن هناك دائما ربط مباشر في عقل الإنسان بين حدوث النتائج والمسببات التي أدت إلى حدوثها. والتجربة العملية تثبت لنا بالدليل الملموس أنه ما من حادث في حياتنا إلا ووراءه محدث. يعني هذا يحدث معنا باستمرار في حياتنا اليومية، نرصد هذه العلاقة بين الأسباب والمسببات، وبذلك هذا قانون عقلي ثابت يصعب القفز عليه وتجاوزه وإنكاره. وبالتالي هذه حجة عقلية ساطعة وضعها الله في الوجود تستقرئها العقول الإنسانية بسهولة من التجربة الواقعة. ولذلك هذه دمغة إلهية فرضت نفسها بقوة على الإنسان. ولذلك هذه القاعدة الأولى تثبت أن لكل شيء موجود موجد، ولكل شيء منظم منظم، ولكل شيء مسبب مسبب. ولذلك أن تأتي إلى الكون وتريد إثبات أنه أتى من عدم، هذا هو العبث بعينه، وأنه خلق نفسه أيضا هذا هو العبث بعينه، لأنك تتعارض مع قوانين عقلية صارمة تحكم نشاطاتك اليومية. أنت تمرض تشرب دواء لتتعالج، تتعب تنام لترتاح، يأتيك العطش تشرب الماء لتروى. وبالتالي هذا قانون عقلي قاهر قهرك الله به، شئت ذلك أم أبيته، ومهما حاولت إنكاره والقفز عليه، حتى وأنت يعني تأتي بهذه الحجج العقلية، أنت تستعمل نفس قانون السبب والمسبب. فأنت تبني أفكارك على أفكار قبلية وتنتج فكرة بديلة. إذا لاحظوا أن هذا القانون حتى إذا حاولت أن تتملص منه لن تتملص منه إلا باستعماله. لكن هناك من استخدم هذه الحجة، وهذا بيت القصيد عندنا البدهية من أتباع الإلحاد المعاصر، يعني حاولوا أن يقلبوا. هذا فعله أنطوني فلو قبل أن يعلن أن هناك إله، عندما بلغ 82 من عمره عاشها ملحدا، أعلن أن هناك إله، لأنه إذا أنكر وجود إله فهو ينتحر عقليا ويعارض القوانين العلمية الصارمة التي أثبتت ضرورة وجود إله خالق للكون. وهذا يقوله كبار فلاسفة العقل وكبار فلاسفة العلم. ولذلك كما جاء في كتاب نديم الجسر قصة الإيمان،
أن كثير من الفلسفة يؤدي إلى الإيمان، وقليل من الفلسفة يؤدي إلى الإلحاد، وكثير من العلم يؤدي إلى الإيمان، وقليل من العلم يؤدي إلى الإلحاد. وبالتالي يحاول بعض الملاحدة قلب الطاولة على المتدينين وعلى المثبتين لوجود الإله، فيجعلوا من هذه الحجة، يعني حجة السبب والمسبب، حجة لإلحادهم، بحيث يعتبرون أن هذا القانون يقود إلى ضرورة وجود خالق لله نفسه. وهذه مقولة متناقضة، لأن الخالق لا يكون مخلوق. إذا كان خالق فهو غير مخلوق، يعني حتى منطقيا ولغويا لا يستقيم هذا الأمر. ما دام هو خالق فهو غير مخلوق. ولكن نذهب يعني مع هذه الشبهة ونحاول تفكيكها أكثر. فهم يقولون ما دمنا نقول بالسببية ونرجع كل معلول إلى علته، ينبغي أن تنطبق هذه المقولة على الله ذاته، لأن الله بالضرورة يجب أن يكون له بدوره مسبب. لكن هذا القول يدخلنا في متاهة. لماذا؟ لأننا إذا قلنا بأن هناك مسبب لله، إذن من المسبب الذي سبب مسبب الله؟ وإذا قلنا بوجود مسبب لمسبب الله، سنقول من المسبب الذي سبب مسبب الله؟ وبالتالي ندخل في دائرة من القول بالدور، وبالتالي سنصل إلى نتيجة بسيطة، هو أن هذا الكون الذي هو معطى موضوعي موجود أمامنا غير موجود. لأننا إذا بقينا نتتبع هذا التسلسل وهذا الكلام سنصل إلى خلاصة، هو أن الكون غير موجود، والحقيقة أن الكون موجود. وبالتالي هذه الشبهة والحجة تنتقد من ذاتها بذاتها. لذلك إذا أردنا أن نخرج من هذا الإشكال علينا تغيير طريقة تفكيرنا، لأنه كما يقول الفيلسوف والعالم الفيزيائي الكبير، وإنجاز يعني أن نسميه فيلسوفا غير تجاوزا، لأنه لم يصل إلى مستوى الفلاسفة، الذي هو ألبرت أينشتاين، صاحب نظرية النسبية والحاصل على جائزة نوبل، والذي غير الباراديغمات العلمية الحاكمة للفيزياء الحديثة وغير في النظرية النيوتونية. إذن ألبرت أينشتاين يقول ليس من الممكن حل المشاكل بنفس مستوى التفكير الذي أنتجها. ولذلك هذه الطريقة التي تفكر بضرورة إيجاد خالق للخالق في حد ذاته أنتجت أزمة فكرية لعلها وصلت إلى درجة الحديث عن أكوان متعددة والحديث عن مخلوقات فضائية خلقت الكون إلى غير ذلك، مما ذهب إليه بعض الملاحدة مثل ريتشارد دوكنز وغيرهم، مثلا في كتابه وهم الإله. وبالتالي هو هذا المنطق من التفكير لا يحل المشكلة. نحن نقول بإله واحد مصمم، أنتم لكي تخرجوا من هذا المأزق جعلتم عدد لا محدود من الأسباب وراء خلق الكون. فإذا كنت تجد مشكلة في إله واحد ويصعب عليك التدليل عليه، فكيف تدلل على كل هذه الأسباب العشوائية التي خلقتها أنت ووضعت نفسك في ورطة وأزمة حقيقية في البرهنة على مقولتك التي تتناقض مع البديهيات العقلية؟ فالقوانين التي تحكم العالم المادي الذي نعيش فيه يصعب أن تستطيع مقارنة الظاهرة التي ليست داخلة فيها. مشكلة هؤلاء الملاحدة أنهم يجعلون الله ظاهرة مادية ويحاولون مقاربتها بأدوات العلم المادي التجريبي. لكن الذي يطرح، من قال لهؤلاء الملاحدة أصلا أن الله يكشف ذاته كمادة؟ لماذا يريدون أن يطبقوا قواعد النظر التجريبي المادي على ظاهرة خارج دائرة النظر المادي؟ فإذا نحن أخذنا مثلا شيء بسيط جدا، ليس ذات الإله، فقط الأحلام. هذه التجربة الفريدة التي يعيشها كل إنسان. ما من إنسان في هذه البسيطة إلا وتحدث معه أحلام باستمرار. فالأحلام يعني واستيعاب حقيقتها لا يمكن أن يتم عن طريق قانون الفيزياء أو معادلة رياضية. أتحدى علماء الفيزياء والرياضيات أن يأتوا بمبرهنات رياضية ويعني معادلات فيزيائية وقوانين فيزيائية تبرهن لنا ظاهرة الأحلام، التي هي ظاهرة من العالم الحسي الذي نعيشه في الأرض. فما بالكم بالظواهر الغيبية التي تستعلي على قواعد النظر المادي؟ ولا يأتي أحد ويقول لا لقد فسرها فرويد بأنها عبارة عن مكبوتات. ولكن حقيقة الحلم كيف يتشكل، أين يذهب الإنسان حالة الحلم، ماذا يحدث له، كيف ينتقل بين العوالم، هذا لم يأتي فيه فرويد بجديد، فقط هو حاول أن يفسر وقوع الحلم. أما الحلم بما هو حلم لا يمكن تفسيره بشكل علمي. وهناك كتاب لطيف المفكر الجزائري علي الوردي حول هذه الظاهرة، ظاهرة الأحلام. ولولا أن معظم الناس
يحلمون لأنكر كثير من أدعياء التفكير العلمي الأحلام. ولذلك هذه واحد المعطى صلب، يعني لا يستطيع الملحد إنكاره، لأن معظم الناس يحلمون وهو بذاته يحلم، ولكن ولا يستطيع أن يفسر لنا الأحلام بقواعد النظر التجريبي وقواعد النظر العلمي. حتى في يوم من الأيام أردت أن أشاهد برنامج وثائقي حول الأحلام، فوجدت البرنامج من بدايته إلى نهايته في زهاء ساعة لم يأتي بجديد، هي مجرد تخرصات ومجرد افتراضات ومجرد تشقيق للنظريات، في حين أن ظاهرة الأحلام كظاهرة من العالم المعيش في الأرض ولكنها مستعصية على أدوات التفكير المادية. وهنا نقول للملحد عزيزي الملحد، إذا كان عقلك وقواعد تفكيرك المادية تعجز عن إدراك ظاهرة لصيقة بك وبكل البشر التي هي الأحلام، كيف تطلب من هذه القواعد أن تكون شاهدا في محل الاستدلال على الله الخالق؟ لا أقول المخلوق ولكن الخالق. نعم هكذا. فالأحلام هي عبارة عن تحدي صارخ لأصحاب النظرة المادية الضيقة والنظرة التجريبية المحدودة. ومن هنا نفهم أن المنطق العلمي يصل إلى حد يجب أن يقف عنده، لأن أدواته معدة أصلا للتعامل مع الظواهر المادية وما في حكمها، وليس مع كل الظواهر. ولذلك لا يمكن للعلم أن يكون إلها. ولذلك كتب معنا صديقنا في مركز يقين الأستاذ أمين خلال كتاب جميل سماه العلم ليس إله. مشكلة هؤلاء أنهم يريدون إسقاط الإله ويصنعون إلها بديلا الذي هو إله العلم، فيبدأون يتعبدون لمقولات يعني علمية صنعوها لأنفسهم، كما فعل بنو إسرائيل مع العجل فاتخذوا منه إلها وعبدوه. لم يأتوا بجديد، يعني أنهم لم يخرجوا من الورطة، بل بالعكس هم يدخلون في حيص بيص، لأن قوانين الفيزياء والفلك والرياضيات عديدة والظواهر متعددة. فما هو القانون الذي سنتخذه لكي يكون حاكما في مثل هذه الأمور الغيبية؟ هذا من جهة. ومن جهة ثانية ما زال علماء الفيزياء منسحقين تحت إمكانية إيجاد نظرية تفسر كل شيء، لا تيوري أو النظرية التي من خلالها يمكن تفسير جميع الموجودات. وقد عاش هوكينج أحد كبار العقول الفيزيائية في زماننا وسلخ عمره ويحاول الوصول إلى هذا الأمر ولم يصل إلى شيء. حتى في كتابه التصميم العظيم حاول أن يأتي يعني بتوليفات وشيء من هذا القبيل، ولكنه لم يصل إلى نتيجة ولم يستطع أن يصل إلى هذه النظرية التي تفسر كل شيء. ولذلك العلم المادي التجريبي محدود ولا يمكنه التعامل مع الظواهر الغيبية البسيطة، فكيف بالظواهر الغيبية المطلقة ذات الأبعاد الما وراء الوجود الإنساني أو الميتافيزيقية؟ ولو أننا أخذناه مثالا يعني حتى نقرب المعنى للمستمع والمتابع، نأخذ مثال بسيط جدا لشخص يعني قام بصنع جهاز يعمل عن طريق الغاز، يعني جهاز عن طريق الغاز مثل السخانات التي تسخن الماء. فإننا نستطيع فهم الجهاز وحسن استعماله من خلال استعمال القوانين والأدوات الصالحة للتعامل مع الأجهزة الغازية. أنت في البيت عندما يتعطل جهاز الغاز عندك لا تأتي بمصلح التلفزات ليصلح لك جهاز الغاز، وهذه أيضا من البديهيات التي يعرفها الإنسان بحكم الممارسة اليومية. ولذلك قد علم كل أناس مشربهم، والناس مختصون في مجالات متعددة. لكن هل يكون من العقل أن هذه القوانين التي نستعملها في التعامل مع الجهاز الغاز نعود نوظفها في التعامل مع الإنسان؟ مثلا إذا مرض الإنسان نأتي بمسامير وبراغي وأجهزة حديدية ونركبها له في الجهاز التنفسي أو في القلب أو في الشريان أو في الأوردة، سيكون هذا حمق وسخف. فإذا أردنا أن نصلح الأمراض التي تعتري الإنسان بنفس الطريقة التي نصلح بها السخان، ربما سنسبب له الوفاة قطعا قولا واحدا. ولذلك إذا كان الإنسان يعني حتى في مجال الأجهزة البسيطة يحتاج إلى تخصصات، فكيف يفهم الذات الكبرى التي صدرت عنها المخلوقات الموجودة من حولنا في الوجود؟ فقانون السببية يعمل بشكل ممتاز داخل عالم الماديات الذي نعيش فيه، لكن خالق الكون هو خارج هذه القوانين أصلا. وإذا تقرأ القرآن الله يصف نفسه فيقول ليس كمثله شيء. الله أول لا بداية له وآخر لا نهاية له، ظاهر باطن. ولذلك صفات الله وأسماؤه تستعصي على التفسير المادي بقواعد النظر المادية والعلمية المحضة. فإن سؤال من خلق الله في نهاية المطاف يعجز عن استيعاب القوانين المادية التي وضعها الله في الكون
لا يمكنها أن تحيط بالله، لأن الله هو المحيط الخبير. ليس الكون محيط بالله لكي نفهمه بقواعد النظر التجريبية، بل الله هو المحيط بهذه القوانين التي وضعها هو أصلا في الكون. لذلك فطريقة التفكير الصحيحة تخبرنا أن خالق هذا الكون ينبغي أن يكون خارج القوانين التي وضعها لتسيير الكون. لا يمكن تطبيق القوانين التي تسري على الحاسوب على صانع الحاسوب، لا يمكن تطبيق قوانين كرة القدم التي يحكم بموجبها الحكم على اللاعبين على الحكم نفسه، لأن الحكم خارج اللعبة، هو يمارس عملية التحكيم. وبالتالي هذه الطريقة هي طريقة مغفلة وساذجة في التفكير. فالطريقة المنطقية في التفكير تقتضي منا أن نقرر أن التفكير في الإله ينبغي أن يكون مختلفا عن التفكير في الظواهر الكونية التي خلقها الإله. ولذلك جاء في الأثر: تفكروا في آلاء الله ولا تتفكروا في الله فتهلكوا. عقلك يستطيع التعامل بعبقرية منقطعة النظير مع الوجود المادي المحيط من حولك، لكنه يعجز عجزا مطلقا عن فهم الإله، اللهم عن طريق الوحي، عن طريق رسالة الأنبياء، عن طريق العمل التزكوي، بحيث تتقرب إلى الله وتعبده فيفتح لك مشكاة النور في قلبك. فطريقة التفكير المنطقية التي تخضع لها الموجودات المادية إن طبقت على الخالق نفسه فإنها ستدخلنا في متاهات لا تنتهي، وبالتالي فإننا سندخل في دائرة مفرغة لا حل لها. إن القول بمحدودية قوانين المنطق في فهم الذات الإلهية أقرب إلى المنطق من القول بالدور المستمر الذي سيدخلنا في دائرة مغلقة لا نهاية لها. عندما نقول أن القوانين المادية لا تحسن أن تفهم طبيعة الإله، أفضل من أن نقول أن هناك دورا مستمرا، هناك خالق للخالق وخالق لخالق الخالق وخالق لخالق خالق الخالق، وكلما انتقلنا من الخالق إلى من خلق ستكون مستويات التعقيد أشد، لأن الذكاء الموجود في الكون يقتضي أن الخالق الذي خلقه أذكى منه، وهذا الخالق الذي خلق الخالق سيكون أذكى وأعقد، وبالتالي سندخل في دائرة من العجز فعلا عن تفسير الظواهر الموجودة من حولنا، ونكون زدنا ورطة الإنسان ولم نحلها. وبالتالي من البراهين التي تعضد هذا الطرح الذي نقوله الآن نجد دليل النظام الذي يبين أن الكون، يعني هذا يسميه الفلاسفة والمناطق والمتكلمون الإسلاميون بدليل النظام، الذي يبين أن الكون يخضع لنظام صارم يسمح له بالاستمرار. هناك من وضع قوانين في الكون بحيث يستمر بخدمة مصالح الإنسان من خلال ثوابت فيزيائية دقيقة جدا، وهذا محل اشتغال علماء الفيزياء. أما ينتقلوا من القواعد الفيزيائية ويقفزوا في المجهول ويبدأوا يتحدثون في الفلسفة في المنطق، فهذه قفزة لا تبرير لها. ساهمت في نشوء الكون والحياة يعني هذه القوانين على النحو الذي تجلت به، لذلك الإنسان يستطيع أن يفهم هذه القوانين ويوظفها. لكن كما كان يقول ألبرت أينشتاين: لو أني أعرف النقطة التي انطلق منها كل شيء سأحل كل معضلات العالم، لأنها عبارة عن معادلات رياضية. ولكن مشكلة الفيزياء هي أنها تعجز عن تفسير البدايات. الفيزياء الحديثة بدائية جدا في تفسير البدايات، وهذا يعلمه كل أحد، وحتى يعني علم التطور والنظريات الكونية الكوزموس يعني كلها بدائية تماما في تفسير الظواهر العلمية. وذلك الشباب الذين يأخذون العلم والعلم سيفسر كل شيء هم في الحقيقة ليس لهم لا في العير ولا في النقير، وليس لهم أبسط إحاطة علمية بحقيقة الباراديغمات العلمية الحالية. فنحن نعلم وفق قوانين الفيزياء الحديث والنظريات الكونية المعاصرة، وهذا الذي جعل أنطوني فلو يعلن وجود الإله، أنه لو حدث فارق بسيط في القوانين الكونية التي تسمى بالثوابت الكونية لما كان يمكن لكوننا أن ينشأ. وحتى هناك معلومات دقيقة، لأن الكون عبارة عن معلومات، كأن شخصا برمج حاسوبا ووضع فيه القوانين بدقة متناهية النظير. نعم هكذا. وهذا الأمر من أكبر ما قاد أحد أساطير الإلحاد المعاصر كما قلنا الذي هو السيد أنطوني فلو إلى أن يعلن إيمانه بوجود الإله، لأنه إذا لم يقل بوجود الإله سيكون أمام ورطة ومأزق حقيقي، وسينتحر عقليا، وسينكر كل قواعد الفلسفية التي عاش حياته وهو ينظر لها ويدرسها في الجامعة ويكتب فيها المؤلفات. هذه الثوابت والأرقام الكونية لو كانت أكبر أو أقل قليلا لما نشأ الكون. قولا واحدا يعني لا يمكن أن يشأ الكون إذا تخلفت هذه القوانين. فقط عودوا إلى يعني القوانين التي وضعها بلانك في الطول والحرارة وهذه الأشياء، وكانت الحياة على كوكبنا مستحيلة. وهذا عندنا مجرات وكواكب لا حياة فيها لأنها تعدم فيها الثوابت لتكون متوافقا لوجود الإنسان عليها. فهذه الثوابت تدل على أن الكون قد أعد سلفا لنشوء الحياة فيه، فقد تم ضبط الكون بشكل دقيق ضمن عدد هائل من الإمكانات المحتملة،
وهو أمر يحيلنا على ضرورة وجود خالق للكون. حتى يعني ريتشارد دوكنز عندما أراد أن يقفز المسألة سمى كتابه صانع الساعات الأعمى. يعني هناك صناعة للساعات وبرمجة للساعات ووضع دقيق للساعات، ولكن هناك العمل الذي يحكم هذه الساعات، وهو عنوان يحمل في طياته تناقض منطقي. كيف يصنع الساعات ويضبطها وهو أعمى؟ لكن العجيب فيما طرحه الملاحدة المعاصرون، والذي ربما يأخذه الأغمار ويعتبرونه فتوحات علمية ويبدأون يشقشقون به الكلام، أنهم يقولون أن كوننا هذا نتج عن الصدفة. أي صدفة هذه؟ وهو احتمال من ملايين الاحتمالات المتعددة فيما يسمون بنظرية الأكوان المتعددة، التي حاولوا من خلالها صناعة نموذج بديل وباراديغم بديل لإثبات عدم وجود الله عز وجل، والتي تمكنا من بينها يعني نحن البشر أن نخرج، أو نظامنا الكوني أن يخرج، يعني تمكن كوننا أن يخرج من هذه الاحتمالات اللامتناهية بشكل عشوائي وبالصدفة. فنجد مثلا هوكينج يقول هناك إمكانية لوجود عدد هائل من الأكوان، لكن وجود حياة مثل التي لدينا نادرة. إننا نعيش في كون الحياة فيه ممكنة، ولكن لو كان الكون مختلفا قليلا لما أمكن وجود كائنات مثلنا. إذا لاحظوا هنا هو يقر بوجود الله، ولكن يعود إلى الكبر والعناد وينكر هذا الذي أثبته عقليا، فينتقل من مقدمة خاطئة إلى نتيجة صحيحة إلى نتيجة خاطئة. ماذا نستنتج من هذا الضبط الدقيق للكون؟ هل ذلك دليل على وجود خالق للكون صممه بتلك الطريقة الدقيقة التي تلائم وجودنا، أو أن العلم يوفر لنا تفسير آخر لذلك؟ عودوا إلى كتاب التصميم العظيم لتقرأوا هذه المقولة في فصله السادس. إن فكرة تعدد الأكوان ليست وليدة الرغبة في معارضة ونفي فكرة الخالق المصمم كما يقول هوكينج، وإنما هي نتاج مبدأ شرط انعدام الحدود، والتي تنص على أنه لا توجد حدود زمانية أو مكانية لبداية الكون. وهنا يعجز العقل الإنساني وتعجز أطر التفكير التجريبي، لأنه قبل الزمان والمكان لا تعود قوانين العقل تنفع تماما، والله قبل الزمان وقبل المكان، لأن الزمن والمكان قبل بدء الكون لا وجود لهما. ولو صح ذلك لكان تفسير الصدفة في توافق القوانين العلمية سهلا، مثل ما هو سهل في توافق العوامل البيئية مع نتيجة نشوء الحياة في الكون، حيث إن وجود البلايين من الأنظمة الشمسية في الكون جعل سهلا أن نفسر كون إحداها متوافقا في تركيبته مع شروط نشوء الحياة. وكذلك فإن وجود البلايين من الأكوان التي لكل منها قوانينها العلمية الخاصة يسهل علينا نستوعب وجود كون واحد على الأقل منها له قوانين علمية وثوابت رياضية متوافقة بالدقة مع شروط نشوء الحياة في ذلك الكون، دون الحاجة إلى مصمم خاص وخالق لهذا الكون. وهذا كشخص يعني يقول لك أننا إذا أمسكنا سلة مملوءة بملايين الحروف وألقينا هذه الحروف مرة ومرة ومرة سنحصل على قصيدة لشكسبير، وهذا مستحيل عقليا. يعني حتى أنهم حاولوا أن يقوموا بهذه التجربة، أعطوا القردة بعض الأرقام والحروف فلم يفلحوا في الإتيان بكلمة واحدة صحيحة. يعني حتى حرف مستقل مثلا في اللغة الأجنبية يعني A يعني يفيد كلمة مستقلة، لم تفلح القردة في وضع هذا الحرف مستقلا، وإنما تضعه مع غيره ولم تنتج كلمة واحدة مفيدة. فما بالكم بالحديث عن قصائد شكسبير ومسرحياته أو قصائد المتنبي؟ ولذلك هذا يضاهي النظام المعلوماتي الدقيق الموجود في الكون، ولذلك هذا النوع من القول هو انتحار عقلي. فهذه النظرية القائلة بأكوان متعددة هي محاولة الهروب من تفسير النظام الدقيق في الكون بوجود خالق ومصمم إلى تصميم عظيم نشأ من تلقاء نفسه، وهي الإحالة التي أراد أن يوصلنا لها هوكينج للأسف الشديد من خلال عنوانه التصميم الذكي. يعني ليس هناك مصمم ولكن هناك تصميم، رغم أن الأكوان المتعددة لا دليل عليها. إذا ذهبنا من الإيمان بالله الذي عليه أدلة كثيرة عقلية ونقلية من إخبار الأنبياء وعدد المتدينين والكتب السماوية يعني والتجربة المحسوسة، إلى نظرية أكوان متعددة ليس عليها أي دليل، لا دليل عقلي ولا دليل نقلي ولا دليل منطقي رياضي، فقط هي وافقت هوى في أنفس الذين جاءوا بها. وحتى لو قلنا بهذه الأكوان المتعددة نحن نقول أن خلف هذه الأكوان المتعددة الإله الخالق الذي شاء لهذا الكون أن يعيش عن طريق هذه الاحتمالات المتعددة. قديما قال ألبرت إينشتاين في نفي هذه الفكرة أن الإله لا يلعب النار. فهذا الاختيار محاولة للإيمان برب خالق لهذا الكون، والذي يكون مع الإنسان أقرب إلى المنطق وقواعد العقل التي تستقر في النهاية إلى أرجع الكثرة إلى الواحد. وهذا نراه يعني دائما الإنسان يحاول أن يجمع الكثرة المحيطة به في قواعد صارمة جدا تعود بالكثرة إلى القلة إلى الواحد. نعم هكذا
رغم أن هذه الأكوان المتعددة لا دليل عليها. إلى المنطق وقواعد العقل التي تستقر في النهاية إلى إرجاع الكسر إلى الواحد كما قلنا، لأن عندها سنهرب للأمام بطرح نظرية أكوان متعددة. فنحن نسأل الملحد الذي يتبنى هذه النظرية ويعتبر أنه فسر كل شيء: من خلق هذه الأكوان المتعددة؟ إذا قلنا لك كون واحد، فرفضت أن تقول بإله خالق له، وقلت أن هذا الخالق لابد له من خالق، ثم أتيتنا بخارقة في التفكير وهي أكوان متعددة. فنحن نقول لك رغم أنك هربت إلى الأمام، نحن نطرح عليك سؤالا آخر: من خلق هذه الأكوان المتعددة؟ فمنطقيا فالتسلسل هنا يمتنع، لأننا عندما لا نقول بوجود رب خالق للكون فإننا ندخل في القول بالدور الذي لا ينتهي، وهذا قال فيه علماء المنطق والمتكلمون الإسلاميون: استحالة القول بالدور، لأننا ينبغي أن نأتي إلى نقطة ارتكاز ونقف عندها لتبدأ الأمور بالنشوء، بحيث يكون هناك مصدر أول، يعني السبب الأول أو المدبر الأول الذي سبق بداية الزمن والمكان، لأنه لو أتى بعد الزمن فسيكون محكوما بقانون البداية، وعندما يكون هذا المصدر الأول قبل الزمن فالأكيد أنه قبل المكان، لأن المكان والزمن لا يستقلان. يمكن أن تعودوا إلى الأبعاد التي وضعها ألبرت أينشتاين، يعني الأربعة، ثم زاد بعد الزمكاني، يعني التداخل الزمن والمكان. وعندما يكون هذا المصدر يعني معدوما فبالتالي الكون في حد ذاته سيكون معدوما. ونظرية الانفجار الكوني البيج بانج تخبرنا أن الزمن والمكان تلاقى مع بعضهما في لحظة المتفردة السينجولير التي فجرت هذا الكون المحيط بنا. حتى أهل العرفان يرون هذه الأنوار التي انفجرت فشكلت الكون. فبالتالي المقام العرفان هو أكبر مقام يجيب عن هذه الأسئلة التي أرقت العقل البشري. وبالتالي فالإرادة السابقة على الخلق موجودة قبل حدوث الزمان والمكان. كان الله ولا شيء معه وهو على ما عليه كان. أين كان ربنا قبل خلق السماوات؟ كان في عماء ليس فوقه هواء وليس تحته ماء. فالله خالق، وبالتالي يستحيل أن يكون مخلوقا، وهذه هي الإجابة النهائية. ما دام هو خالق فلا يمكن أن يكون مخلوقا، لأننا عندنا دلائل علمية تجريبية على أن كل ما وجد في الكون هو مخلوق. إذن هناك ضرورة لوجود خالق، لكن الخالق ليس لدينا إحاطة به لكي نضعه في قوانين السبب والنتيجة والخلق والمخلوق. فبالتالي هو خالق مستعلي هذه القوانين، وضع لنا دليلا ملموسا على وجودها، لا هو مخلوقاته التي نستدل عقليا على أنها تدل عليه. فبعد أن تدلنا عليه نعترف به ونأخذ الوحي منه لكي نعرفه. فكما وصف نفسه: إن لله 99 اسما هو الله الذي لا إله إلا الواحد الأحد الفرد الصمد، إلى غير ذلك. ويعتبر الأمر غير محسوم بالنسبة إلى من يعني لا يقبل هذه القاعدة العقلية، لأن الله عز وجل كان قبل الزمان والمكان والطاقة، وهو مطلق القدرة وقادر على اتخاذ القرارات بحكمة، وهو واحد لا شريك له. فالسؤال من خلق الله يحمل تناقضا منطقيا، ولذلك لا تعتبر نفسك أتيت بجديد، وإنما أنت تحمل فكرة منطقية غير مؤسسة، فهي متناقضة عقليا. لكن ما الذي يجعل البعض لا يرتاح لهذا الجواب الذي هو استحالة القول بالدور وضرورة وجود نقطة ارتكاز اللي هي الإله الخالق الذي بدأ من عنده كل شيء، ويعتبر الأمر غير محسوم بالنسبة إليه. يعني هذا الذي يرفض هذه المقولة يمكن القول بكل بساطة لأن محدودية العقل البشري لا تسمح له بفهم الأمور إلا وفق نماذج سابقة يمكنه القياس عليه. الإنسان دائما ينمذج الأشياء التي يدخلها إلى دماغه، فهو إذا أراد أن يقارب ظاهرة معينة يربطها بنمط تفكيره السابق وبأطر التفكير المحيطة به، فهو لا يستطيع أن يجرد الظواهر عن تمثلاته الذهنية السابقة، لأن الوجود في الحقيقة هو أقسام. هناك الوجود العقلي، يعني الظاهرة كما تشكلت في ذهن المتلقي، ثم الوجود الصوري، يعني الصورة التي صورها بها سواء كانت كلمات أو أشكال أو حروف أو رموز، ثم عندنا الوجود الحقيقي للظاهرة كما هي في الواقع. ولذلك الإنسان لا يحسن الوصول إلى هذه الظاهرة في حقيقتها إلا من خلال أطر التفكير أو النمط الذي يتخذه في فهم الظواهر. فلحظة الخلق وبداية الكون بالنسبة للإنسان صعبة التصور، لا يمكن للعقل الإنساني أن يتصور هذه الظاهرة، ولكن عن طريق العرفان، عن طريق المكاشفات كما حدث مع الأنبياء وتجلي النور لهم، تتفكك هذه العقدة وتنحل كأنها بسيطة جدا. ومن هنا يأتي الإيمان بالغيب ليشكل أحد أركان الدين الإسلامي، والذي يمثل جزءا من خطة ابتلاء الإنسان في هذه الحياة. وذلك المسلم يصل إلى لحظة يؤمن بالغيب ويعلم أن أشياء غيبية جاءت في إطار خطة الإله الابتلائية الذي اختبره بالإيمان، لأنه إذا كان هذا الغيب غير موجود فلا معنى لتجربة الإيمان من أساسها.
ولذلك حتى الله وصف المؤمنين المتقين فقال الذين يؤمنون بالغيب كأول صفة فيهم هكذا. فالذي يطلب إيمانا سهلا يمكن التدليل عليه مباشرة بالحواس، مثل شاب وصل إلى مستوى الدكتوراه في تخصص الفيزياء ويطلب من الأستاذ الجامعي في مناقشته لأطروحة الدكتوراه أن يطرح عليه أسئلة مرتبطة بالطور الأول من التعليم. هذا يعني أي قيمة للدكتوراه التي ستحصل عليها بالإجابة على أسئلة يجيب عنها الطفل في المستوى الابتدائي. ولذلك الذي يطلب إيمان بدون ابتلاء غيبي كأنه يطلب امتحان بأسئلة، يعني امتحان في البكالوريا بأسئلة السنة الأولى ابتدائي، يعني يطلب منه كتابة الحروف، وهذا قبيل من قبيل العبث. ولذلك هنا هذه الدعوة التي يزعم أصحاب أنهم يعني يعلون من شأن العقل وقيمة الإنسان، وفي الحقيقة يتدسون بالعقل وينزلون به إلى مستويات منحطة من التفكير البدائي. نعم هكذا. فهذا الذي يطلب إيمان سهل الاستقبال عن طريق الحواس هو كمن يطلب من أستاذه أن يعطيه الإجابة على أسئلة الامتحان لنقلها على الورقة، لأنه لا يرغب في إعمال عقله واستنباط الأجوبة. لا شك أن مثل هذا الامتحان لا فائدة منه، لأنه لن يمكن الأستاذ من تقييم تلميذه. وكذلك دين لا يحمل إيمانا بالغيب سيكون من قبيل العبث وسيكون شبيها بلا دين. ولذلك من خلق الله سؤال متناقض يحتاج منا إلى إعمال قواعد التفكير المنطقية التي تحيلنا إلى قوانين السببية. وراء كل مسبب سبب، المسبب الأول هو خالق وبالتالي لا يمكن أن يكون مخلوق، وهذا ينفي عنا القول بالضرر، وبالتالي يتوافق مع تفكير الإنسان السليم عقليا ويؤسس للهدوء الفلسفي والاستقرار النفسي وخوض تجربة الإيمان. أسأل الله عز وجل أن يرزقني وإياكم برد اليقين ويجعلني من أهل العرفان. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.